الله الرحمن الرحيم. إذا إخواني أخواتي، السلام عليكم. بعد الدرس السابق حول جوجل درايف، اليوم إن شاء الله سنتطرق لجوجل دوكس أو جوجل دوكيمنت وجوجل شيت. إذا للتعرف على جوجل دوكيمنت وجوجل شيت سنقوم بالدخول على البراوزر ونكتب جيميل، ندخل على الجيميل أو نكتب مباشرة جوجل درايف. سندخل على جوجل درايف الخاص بنا هكذا. يمكن الدخول مباشرة إلى جوجل درايف. سأدخل بواسطة إيميلي على الجيميل. ننسي مباشرة بعد الدخول إلى جوجل درايف. نذهب إلى هنا ماي درايف أو وبالتالي نضغط على ماي درايف. سيعطينا هذه القائمة. سنذهب إلى جوجل دوكس أو جوجل دوكيمنت. هنا نختار أما بلانك دوكيمنت أو فروم a template. أولا غادي نشوفو template. سنرى يعني from a template يعني من القالب. سنرى القوالب الموجودة هنا. ها هي لدينا عدد من القوالب التي يمكن التغيير عليها. هذا سأتركه لكم أنتم. وكما يمكن لنا اختيار ورقة بيضاء بلانك. سنضغط على الورقة البيضاء. يعني جوجل دوكيمنت هو بديل الوورد. مايكروسوفت اوفيس. وورد مايكروسوفت اوفيس هو من اختراع او من صناعة مايكروسوفت. اما جوجل دوكيمنت فهو تابع لشركة جوجل. وهنا نتعامل معه ك وورد، يعني نفس الخصائص. مثلا كتبنا هنا how to create a file on Google Docs and share it with your team or your friends. هنا يمكن تغيير اسم هذا الملف أو الفايل. من هنا نضغط على هذا المربع ونكتب اسم الملف، مثلا x 123. يمكن تكبير هذا السطر إلى 30. ممكن بلوج، تغيير نوع الكتابة إلى تايتل أو heading 1 heading 2 subtitle. يعني يمكن التعامل معه كما نتعامل مع الوورد، جميع خاصيات الوورد. بعدها يمكن لنا أن نقوم بمشاركة هذا الملف مع أصدقائنا أو مع فريق عملنا. يعني إذا كنا سنشارك مع فريق عملنا يمكن إعطاء الفريق عدة صلاحيات، مثلا صلاحية التعليق أو صلاحية المشاركة معنا في الملف وتصحيحه كل من مكانه.
إذا كان الفريق كل واحد يسكن في منطقة بعيدة، ممكن أن إذا أراد أن يصحح معنا الملف أو أن يضيف شيئا ما في الملف، يمكن أن نجعله يضيف ما يريد. هنا add people and groups، وهنا يمكن أن نضيف أي شخص لدينا في القائمة، يعني مثلا الزملاء ديالنا أو الموظفين أو الأصدقاء أو العاملين معنا. كما يمكن أن نعطيهم الرابط من خلال الضغط على copy link أو change. هنا نغير restricted. هنا نقوم إذا أردنا أن نترك الناس تدخل إلى هذا الملف، نقوم بالضغط على anyone with the link، يعني أي واحد معه هذا الرابط. إذا لاحظتم هذه المنطقة مكتوب فيها viewer، يمكن تغييرها إذا أردنا أن يتشارك معنا أي أحد في تغيير أو إعادة كتابة هذا الملف أو إضافة فقرات إليه. نغير هذا viewer إلى editor، يعني أننا نعطي الصلاحية لأي شخص لديه هذا الرابط أن يغير أو يضيف ما أراد في هذا الملف. نقوم بنسخ الرابط مجاني سهل وآمن، بعدها والأجمل أنه يمكنك مشاركة الكتابة في نفس الوقت مع شخص آخر على نفس الملف وبنفس اللحظة الملف ويصحح كيفما أراد. يعني هذا فيما يخص جوجل دوكس. يعني هنا في القائمة نفس ما يحتوي عليه تقريبا جوجل وورد مايكروسوفت وورد، وبالتالي فهو شبيه له. الشق الثاني من الدرس يستهدف جوجل شيت. سنعود للبورد ونضغط على ماي درايف، نضغط على جوجل شيت. نفس المسألة، أردنا from a template أو أردنا blank spreadsheet، نضغط ثانية على from a template فقط لكي تلاحظوا القوالب التي تتوفر عليها جوجل شيت. to do list، annual budget، monthly budget، calendar. يعني monthly budget يعني عدة قوالب تنفعنا في العمل أو في أعمالنا أو في دراستنا. ويب سايت بي ترافيك ريبورت، invoice يعني الفاكتورة لا فاكتور. لدينا اختيارات إذا أردنا الضغط على مثلا invoice والضغط على القالب ونقوم بتغيير ما أردنا أن نغيره فيه، مثلا اسم الشركة your company أو أي شيء أردنا أن نغيره، أو نقوم بورقة من جديد. أيضا جوجل شيت هو شبيه لإكسل في مايكروسوفت وورد، ونفس الخاصيات التي لدينا في الإكسل لدينا هنا في جوجل شيت، مع إمكانية مشاركة عملنا مع أصدقائنا أو فريق العمل لدينا، وإعطائه أي لفريق العمل أن نعطيه الحق في الدخول إلى الملف وتغيير ما أرادوا أو إضافة أي عمل. يعني بالإمكان أن يكون عملا منسقا ومنظما وعلى على الانترنت بدون الالتقاء في مكان واحد. يمكن الاشتغال كفريق، كل من منزله وكل من مدينته. نفس الإجراء مع جوجل دوكس، يعني الشير أي ملف قمنا به يمكن أن نقوم بمشاركته مع من أردنا.
مثلا سنقوم بتجربة هنا، نكتبو marchandise par exemple، هنا quantity، abbréviation هنا لي بيبي désignation prix unité prix total. هادو كنسيليكسيونيو، من بعد كنديرو الا بغينا نديرو بلاد يعني اونغرا ايطاليك، سايز 14 مثلا، يعني نفس مسائل اللي في اكسل كاينين في هذا المجدول ديال جوجل اللي هو جوجل شيت. هنا مثلا نديرو ليه هكا، نديرو مثلا هكا، كنجيو تاني لهاد الطابلو، حتى الا بغينا نغيرو اللون، مثلا نديرو هاد اللون هذا ونديرو طابلو. شوفوا شتو اللون باش درنا الطابلو. مثلا نقسمو هاد لي طابلو هادو بشي لون، يعني مثلا بالازرق. هنا مثلا نقسموه بشي لون اخر، مثلا هاد اللون ماغنيطا، وهكذا. مثلا هنا غنديرو تساوي إيكال quantité fois prix unitaire entrée، يعني هذا غنجرو من هنا هاد الزائد هادي ونديرو هكا. باغ اكزومبل quantité 10، prix 1,5. لاحظوا دابا بري توتال اوتوماتيكمون غيتبدل، شتي. باغ اكزومبل 50، ميم بري توتال، نفس البري توتال نديرو مثلا نفس البري توتال اوتوماتيكمون 75. مثلا 100 اوتوماتيكمون كيتبدلو دوك الارقام، 150، 86. نبدلو لو بري غادي تبدل الرقم، 2 درهم باغ اكزومبل 200، مثلا 3 درهم ادمي، 3 درهم 50، وهكذا. يعني نفس داكشي اللي كاين في الاكسل اللي كاين في هذا البرنامج هذا. باغ اكزومبل نجربو هاد لاصوم اللي كاينه في الاكسل، صام، ونديرو هكا ونديرو اونطري، ها هي. اذا غادي نسجلو هاد العمل اللي قمنا به. عندنا يمكن حتى نامبورتيو من شي بلاصه لهنا، يمكن نديرو add a short cut to drive. هادي اللي غادي نديرو دابا.
هنا كنبدلو الاسم. هنا الفوق كنبدلو الاسم ديال الطابلو ديالنا، مثلا expédition par exemple. expédition درنا لي enregistrer all changes saved in drive. دونك غادي نمشيو للدرايف. ها هي درنا اكتياليزي، خرج لينا هو. مسحو هذا نحيدو سوبريمي. ومثلا ها هو هنا الفوق، وها هو في الطابلو هنا اكسبيديسيون. هنا واحد المجموعة ديال الاختيارات اللي يمكن نديروها، يعني بحال كما قلت لكم في الدرس السابق ديال جوجل درايف. هنا مثلا يمكن نخلي شي واحد يخدم معايا، مثلا شي واحد من التيم ديالي، من الفريق ديالي، يقدر نخليه يخدم معايا، نعطيه لاكور او نعطيه انه يدير دي موديفيكاسيون في هاد، يعني في هاد الفايل، في هاد لو فيشي. يقدر ندير ليه الشير، يعني بارطاجي وبيان مشاركة مع اي واحد او مع جروب. نقدر ندير هنا كابي لينك، يعني لو لين ابخي كنصيفطو ليه. نقدر ندير تشينج ونشوف، مثلا ندير هنا anyone with the link، يعني اي واحد عنده هاد اللينك هذا غادي يقدر يدخل لهاد الفايل، يقدر يدخل ليه فيور يعني يشوفو، او يكومونتي، او ايديتور يعني الا عطيتو ايديتور يعني يقدر يدخل ليه ويشونجي اي حاجه. مثلا كاين معايا في التيم ديالي انا، يعني في الفريق ديالي، او في المستخدمين، مع الزملاء ديالي او المستخدمين ديالي او التلاميذ ديالي، او اي وحدين كاينين معايا بغيت نعطيهم لاكسي انهم يموديفيو اون لين. كنعطيهم اللينك وكندير هنا ايديتور، ما كنديرش فيور، حيت الا درت فيور يعني غير يشوفوا. درت كومونتي فقط لكي يكتب تعاليق. إديتور يعني لكي أمكنه من تغيير أي شيء في الملف. هنا يعني الخصائص نفس خصائص جوجل درايف، نفس الخصائص التي تحدثنا عليها فيما قبل في الدرس السابق. يمكن نديرو ايضا، نقدر نديرو داونلود، ممكن نديرو راكورسي فيغ لو درايفر، نديرو لي اوبن with جوجل شيت وبيان زيب. هناك امكانية ايضا فتح الاكسل من جوجل درايف. مثلا هذا اكسل open with جوجل شيت. الفرق في العلامة بين الاكسل وجوجل شيت وان جوجل شيت على شكل صليب، اما الاكسل على شكل علامة الضرب. open with جوجل شيت. يتم فتحه عن طريق جوجل شيت. Welcome to Office Editing. Next done. ويمكن العمل عليه هكذا. إذن تقريبا هذا كل شيء. كما يمكن يعني مسح الملف
إذن تقريبا هذا كل شيء فيما يتعلق ب جوجل شيت. ولا تنسوا دعمنا الإخوان إن شاء الله بمشاركة الفيديو مع أحبتكم وأصدقائكم، وكذلك بالانضمام إلى قناتنا التي تحتوي على دروس مفيدة، وستكون هناك دروس أخرى إن شاء الله في القريب. وشكرا لكم.